ايش عجب دفتر عشقنا ما تقلبه، ايش عجب دفتر عشقنا ما تقلبه، وليش انت لي قلبك ما تقلبه، ما تقلبه، قلبه بغيابك مات، ما تقلبه، قلبه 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 توفى وعم علي. ها اقول لك شبادي شنو موضوعك؟ شو تشمر بالحكي الشمر تقلب، شنو موضوعك؟ ها صارت مزامط مو؟ خوش اسمع، هاي الدنيا هواي تطلبني لها دين، الدنيا هواي تطلبني لها دين، لها دين ولها رجلين طقني ودين، ولها دين لها رجلين طقني ولها دين، لو انا غير املك الذرة ولها دين كان ما شاخ بيها ابن الرديه. شلوني؟ بدون غلط، بدون غلط، هو زين لا تغلط. لا انا الشعر هذا شنو؟ مسابقة منافسه. اي منافسه، من يصير بيها غلط مدك مدوده. لا معناته انا مش قصدي على مشتت، لا لا تسيء المعنى في قلب الشاعر. انت الشاعر والمعنى هنا. اذا اعزائي المشاهدين اجينا على تقارب وجهات النظر ما بين الشعراء اللي موجودين داخل هذه الحديقة، ولكن بارك الله بهم نقول نقاطهم متقاربة، لذلك قررت اللجنة حجب هذه الجائزة وماكو بعد ديايه راح ياكلون اي دجاجه. انتظرونا في اللقاءات القادمة من برنامج انت.